السلام عليكم متابعي قناة الوصفات الزوجية، مرحبا بالجميع. وصفتنا اليوم وصفة مفيدة ومهمة جدا، لذلك فضلا وليس أمرا اضغط على إعجاب للفيديو واشترك بالقناة وفعل زر الجرس، ولا تنسى مشاركة الفيديو مع أصدقائك حتى يستفيد الجميع بإذن الله. وقبل البدء نريد أن يصل هذا الفيديو إلى 1000 لايك. لنبدأ. مكونات الوصفة: زيت الثوم، عسل النحل، ثوم، زيت القرفة، زيت الكرفس، جميع الوصفات التي يتم ذكرها في قناة الوصفات الزوجية من مصادر موثوقة موجودة في الوصف، ونرجو مشاركة هذا الفيديو لكي يستفيد الجميع. نرجو منكم أن تضغطوا لايك للفيديو والاشتراك بالقناة وتفعيل زر الجرس ليصلك كل جديد إن شاء الله. يتم الآن تحضير الوصفة عن طريق خلط المكونات كاملة مع بعضها البعض للحصول على النتيجة المطلوبة. بما أنك قد وصلت إلى هذه اللحظة من الفيديو فأنت من الأشخاص المميزين جدا في قناتنا، شكرا لكم. نتمنى أن يكون هذا الفيديو قد نال إعجابكم. جميع الحقوق محفوظة لقناة الوصفات الزوجية. نرجو منكم أن تضغطوا لايك للفيديو والاشتراك بالقناة وتفعيل زر الجرس ليصلك كل جديد إن شاء الله.